السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين يوتيوب ديالي. قررت انني ندير هاد لاشين باش نبارطاجي معكم كاع لي زانفورماسيون اللي كنعرف. اللي ما كيعرفنيش سميتي وصال، كندير الاي كوميرس. غنخلي لكم باج انستغرام ديالي في الديسكريبسيون. اي واحد بغى شي حاجه ابروبو فيسبوك ادز اي كوميرس كنجاوب على كاع لي ميساج. دونك هاد لا فيديو غادي تكون مقسمه لجوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى الا كنتي مبتدئ كدير الاي كوميرس، اون فوا كتوصل لا بارتي ديال حمله اعلانيه ما كتعرفش شنو دير. دونك هاد لا فيديو ليك غادي ندير معكم بارطاج ديكرون باش نشرح لكم اكثر، ولا فيديو الثانيه غيكون فيها حتى هي شرح مفصل مزيان. دونك خليكم معايا. دونك قبل ما نبداو اي حمله اعلانيه خاصنا ضروري نهضروا على واحد 5 ديال لي بوين اللي هما مهمين بزاف. اول حاجه اللي هي لوبجيكتيف. اشنا هو لوبجيكتيف ديالنا من هاد الحمله الاعلانيه؟ صافي دير واش بغينا الناس يدخلوا عندنا لواحد لو سيت، لواحد لو لين، صافي دير ترافيك، او لا امبرسيون، عندنا اون فوتو عندنا اون فيديو، بغينا لامبرسيون على ود هذيك لا فوتو، بغينا الناس يتفاعلوا معها، او لا درنا واحد لا مارك جديده بغينا نوريوها للناس يتعرفوا عليها. فيديو بغينا الناس يشوفوا هذيك لا فيديو، بغينا يتفاعلوا معها. دونك كاين بزاف ديال الانواع ديال لي زوبجيكتيف. دونك على حساب لوبجيكتيف ديالكم نتوما اللي غادي تلانسيو، فاش غادي تلانسيو هاد الحمله الاعلانيه. باردون. دونك تاني حاجه اللي هي لا سيبل. لا سيبل او لا لودونس، صافي دير انت شنو كتخدم، شنو كدير، السلعه ديالك لمن كتوجهها. باغ اكزامبل انت كتبيع مكياج او لانتي، دونك تو فيز بلوس لي فام، السيبلاج ديالك هو لي فام. انت كتبيع واحد لا مارك ديال لي تيشيرت ديال الدراري، السيبلاج ديالك بلوس هو لي زام. داكوغ متفاهمين؟ دونك السيبلاج هو انت شنو كتفيزي. ابري غنمشيو لومبلاسمون. لومبلاسمون يعني هاد الاشعار ديالك واش بغيتيه يبان في فيسبوك، واش بغيتيه يبان في انستا، ولا تو لي فيل اون جينيرال. هاد القضيه هادي سي افيك لو طون غتفهموها، اي افيك لي تيست سورتو كتبدا تفهم وتعرف لي زومبلاسمون اللي كتجيب فيهم بلوس لي جون اللي هما انتريسي بلو دومين ديالك او لا بهداك لو برودوي ديالك. ابري كنمشيو للبودجي. البودجي ما غاديش نقول لك كاين ان مينيموم وما غاديش نقول لك كاين ان ماكسيموم. البودجي جينيرالمون يعني بصفه عامه كيكون اونتر 3 حتى ل 10 دولار باغ جور بالنسبه للناس اللي يلاه بادين وباغيين يبداو بان بوتي بودجي جوست بور باش يتيستيو هذاك لو برودوي واش سافا مارشي ولا لا، واش خصو يتبدل ولا لا، يعرفوا لو سيبلاج ديالهم مزيان، يعرفوا بزاف د الحوايج. دونك باش كتبداو من 3 حتى ل 10 دولار باغ جور، ممكن توصل حتى ل 20 50 100 200 باغ جور. ابري كاين لا بريباراسيون ديال لا بوب. هاد القضيه كنركز عليها بزاف لا في الفيديو ديالي في انستغرام لا في لاشين دابا كنقولها لكم. لا بريباراسيون ديال لا بوب راها مهمه بزاف. عندكم اون فوتو، عندكم اون فيديو اللي باغيين ديروا لها لا بوبليسيتي، فريمون خدموا عليها مزيان. علاش؟ باسكو هذيك هي لا فيترين ديال لو برودوي ديالك. الا ما عطيتيهاش فريمون قيمه، الناس ما غاديش يعطيوها حتى هما قيمه وما غاديش يشريوها. دونك فريمون خاصك تعطي اون فالور وتبين لهم لا كاليتي من خلال ديك التصويره من ديك ولا من هذيك لا فيديو. كوم سا تو اتير بلوس لي جون. ما عرفتيش غتقول لي ما عرفتش نقاد اون فوتو ولا اون فيديو بواحد لا كاليتي اللي مزيانه. كاين فايفر كتمشي تدخل ليه كيصايبوا لك مونتاج، كيصايبوا لك فوتو، كيصايبوا لك فيديو اي افيك دي بري فريمون ريزونابل. دونك هنايا غنهضروا عاوتاني على كامبين. كامبين هو كل ما هو حملة إشهارية، إشهارات يعني كاع داكشي اللي غادي نديرو في هاد الحملة على قبل دي برودوي باش نوصلو هداك لو برودوي للبيع، او لا نوصلو ان سيت للترافيك باش الناس يدخلوا ليه. الاد سيت يعني عدد الاشهارات اللي درنا في هذيك لاكام في الكامبين. بويسكو انت ما عارفش، يعني ما عارفش لو سيبلاج ديالك، ما عارفش مزيان شنو تفيزي،
اولا ما عارفش مزيان لوبجيكتيف، من الاحسن انا كنصحك انك دير بزاف ديال لي بوبليسيتي. باغ اكزومبل تفرقهم، برودوي واحد دير عليه بزاف ديال لي بوبليسيتي. لا بوب الاولى تكون فيها مثلا واحد لو سيبلاج، واحد سيبلي واحد الكاتيجوري ديال الناس. مثلا غادي تقول ليه هاد لا بوب الاولى بغيت فيها لي جون اللي عندهم دو 18 ans باغ اكزومبل ا 35 ans، بغيت فيها كو لي فام. لا سيبل الثانيه غادي تقول ليه مثلا بغيت اون ريجيون بريسيز، دير اون بريسيزيون لاج اللي بغيتيه يكون ديفيرون على لا بوبليسيتي الاولى. لا بوبليسيتي الثالثه باغ اكزومبل دير انا بغيت لو ماروك اون جينيرال، يعني تنوع في لي بوبليسيتي ديالك. علاش؟ حيت من هادوك لي ريزولطا اللي كيجيوك كتعرف شنو هما لي بوبليسيتي اللي كيجيبوا لك المبيعات. لو بوب اللي ما عندك ما دير بهم كتانوليهم. يعني الا كنتي مبتدئ كتبدا بون فاصون جينيرال، ومن هذاك لو روتور على ياش كتبازا. دونك دابا غنحاولوا نمشيو نطبقوا هادشي ونشوفوا جميع كومون سا فا سباسي، نشوفوا كاملين كيفاش غادي نديروا لهادشي. اول حاجه فاش كنبغيو نبداو واحد الحمله اعلانيه ما كنبداوهاش باج بيرسونيل، يعني باج اللي كدور فيها وكدير فيها دي ميساج، لا، كدير اون باج بروفيسيونيل، يعني صفحه عمل. كتجي لهنا غير باش نوضح لكم، هاد لاباج اللي كنوريكم دابا وهاد الفيسبوك كرييتو غير على قبلكم باش نوريكم دي زيكزامبل. سي بور سا غادي يبان لكم خاوي، غيبان لكم ما فيهش دي اكتيفيتي، حيت ما يمكنش ندير سكرين فيديو لاباج بيرسو ديالي ولا البيزنس اكاونت ديالي، كاينين دي تروك اللي ما نبغيهمش يبانو. دونك كنديرو بحال هكا، كديرو كريي باج، كديرو لو نون د لاباج، مثلا راه اي حاجه كتبتوها هنا غير اكزومبل كطلع هنايا لو نون ديال لاباج، كاتيجوري لاياش كتنتمي هاد لاباج ديالك، ولا ديسكريبسيون يعني الوصف ديال هاد لاباج ديالك شنو كتقدم. من بعد فاش كديروا هاد المساله كتبقاو دوزو من ايتاب باغ ايتاب. من بعد كيدوزوكم انكم تصايبوا لي فوتو دو كوفرتور، فوتو دو بروفيل، كتصايبوا لا بوتيك ديالكم. من بعد فاش كتصايب لاباج كتجيو لجيستيونير دو بوبليسيتي. باش نربحوا الوقت عندي كونيكسيون انا ديجا حلها هنايا، كونيكسيون شي ثقيله، دونك سي بور سا انا ديجا حلها موجوده عليكم. كريي يعني هنايا بحال كتقول فيسبوك انا غنكريي اول مره اون كامبين فيسبوك، يعني حمله اعلانيه جديده. هنا كيخرج لكم هاد لو طابلو هادو، هاد الطابلو هذا هو اللي كيوصف كاع دوك لي زوبجيكتيف اللي هضرت لكم عليهم قبيله. دونك غنبداو وحده بوحده نحاول نشرحهم لكم. نوتوريتي د لا مارك، نوتوريتي د لا مارك ça veut dire درتي شي مارك جديده، درتي منتوج جديد باغي تعرف به. الكوفرتور كتخص لي غراند سوسيتي. ترافيك الناس اللي عندهم دي سيت ليان، يعني الناس اللي كيديروا لي اي كوميرس باش كيبغيو الناس يدخلوا ليهم. الانتراكسيون سواء كيكون على فوتو ولا فيديو كتبغيو تفاعل. انستالاسيون دي زاب بالنسبه للناس اللي كيصايبوا لي زابليكاسيون كيحطوا في دوك لي زابليكاسيون اشعارات وكيتخلصوهم عليهم، سو كي في كيديروا لا بوبليسيتي الاشهار باردون لابليكاسيون ديالهم باش هكا تانستالا. دونك فيو دو فيديو بحال الناس اللي كيديروا لي فيديو في يوتيوب. جينيراسيون دو بروسبي الناس اللي عندهم اون باز دو دوني بحال نيميرو تليفون، ميل، على حسب هو فاش غيستعملها، يعني كيخدموها الناس الايكوم لوكال. ميساج اللي بغا تفاعل عن طريق ميساج واتساب. كونفرشن يعني الناس بالنسبه للناس اللي عندهم
يعني باغيين يدخلوا ليه مبيعات، باغيين الناس اللي باغيين يجيو يشريو عندك، بغيتي الناس يجيو يشريو من عندك ديريكتومون. يعني كتقول للفيسبوك انا بغيت الناس يدخلوا ديريكتومون يشريو. فونت كاتالوج. فونت كاتالوج بالنسبه للناس اللي عندهم لي كرون سوسيتي، حتى هي كتخص الناس اللي عندهم لي كرون سوسيتي. ترافيك اون بوين دو فونت كتعني بالنسبه للناس اللي عندهم محل، يعني دار واحد البروموسيون جديده، حل واحد المحل جديد، دار اوفرتور جديده، باغي الناس يجيو عنده المحل. دونك حنايا غادي تقولي علاش ما غنختاروش كونفرشن حيت هي كتجيب البيع، مي انا غنقول لكم نختاروا الترافيك. علاش؟ حيت امون افي في الراي ديالي نعرفوا الناس بعدا على هذاك لو برودوي، حيت لا بلوبار ديال الناس ما كيشريوش لو برودوي حتى كيكونوا شافوه المره الاولى المره الثانيه في شي سيت ولا سمعوا عليه. دونك خاص بعدا تكتسب واحد الثقه، يعرفوا الناس لو برودوي، ومن بعد ديك الساعه تحول الكامبين ديالك للكونفرشن باش الناس يشريوه. دونك نختاروا ترافيك. دونك كيما قلت لكم كديروا ترافيك في الاول واحد 2 جوغ ولا 3 جوغ باش لو سيت ديالك يتعرف، الناس يدخلوا يشوفوا شنو كدير. ابري كتحول الكامبين ديالك للكونفرشن، يعني كدوز للمرحله ديال انك باغي تبيع.